هاد الحكاية تاع tout suisse tout simplement. يلا. مساء الخير عليكم، j'espère que vous allez bien. كاين enfin c'est pas vraiment un secret mais حاجة كنت نديرها كي كنت صغيرة أنا وخويا الكبير، quand on passait la nuit عند les grands-parents. كان عندي خالي الكبير شوية موسوس، شوية موسوس ويريح وحده، il sortait pas de sa chambre. Alors qu'est-ce qu'on faisait؟ هو كي يرقد في الليل يحط قدامه كرسي، انا وخويا كنا نقعدو في ال couloir ونربطو خيط، هو كان يطفي ضو ويشوف تلفزيون، نجيبو خيط ونربطوه في الرجل تاع الكرسي ونقعدو نجبدو الكرسي بلا عقل. وهو tellement موسوس مسكين ونية شغل il a pas pensé بليك بالك حنا رانا نديرو هاد الشيء. Alors حنا كنا نجبدو في الكرسي هكا بلا عقل وهو يخزر. À un moment donné كان vraiment tétanisé مسكين، شغل ما قدرش يبوجي، عم بتلو هادوك الناس بعيد الشر. Donc حنا كنا نجبدو في هذاك الكرسي ومن بعد كيف عقلنا، bon ناضو شبعنا مخبط. Et une fois aussi il avait un كان عنده واحد المقنين يموت عليه مسكين. خطره كي راح يخدم، انايا ما bon c'était ma grand-mère الله يرحمها qui me gardait. واش درت؟ فتحت له الكاجا، غاضني غاضني هذاك الزاوج، donc فتحت له الكاجا وهرب aussi. هذاك النهار شبعت المخبط، قال لي كيفاش جاتك l'idée تفتحي له الكاجا وتخليه يهرب؟ وانا خلصت فيها كيما يقولوا شحال. Et aussi la troisième، كنا في البلاد quand on passait les vacances في البلاد، في بلاد قبايل. Je pense que pas mal de Kabyles يعرفوا هاد العفسه. كاين ce qu'on appelle ال bassin، ال bassin وين النساء يروحوا يغسلوا الحوايج، وفي هذاك ال bassin النساء، bon كاين العين وكاين النساء يرفدوا الماء من هذاك ال bassin باش يكفيهم، bien sûr يرفدوا من هذاك ال bassin يغسلوا به الحوايج. Alors انا وخويا الكبير هدايا aussi qu'est-ce qu'on faisait؟ كنا نروحو نشرو جامبو، كنا نروحو نشرو جامبو ونفتتوه في هذاك الماء. Après هذاك الماء يولي كامل صفر، donc النساء ما يقدروش يغسلوا به. شبعنا دعاوي، en tout cas c'était l'idée de mon frère. شبعنا دعاوي وشفيت هذيك الضربه، خويا موراها تكسر شحال من خطره من يدو، وانا je lui dis بلي c'était دعاوي الشر تاع هذوك النساء. Voilà, bon courage. Excusez-moi, je dois rajouter ça. هذاك خالي مسكين دوكا كي كبر il est devenu schizophrène، donc انا وخويا on se dit بالك حنا هما السبه. Voilà. ضرب عليك، تستاهلي المخبط parce que ما سمعتش الحكايه. نسيم ما سمعتش الحكاية الاولى. الحكاية تاعها الاولى c'est quoi؟ C'est que كانت يباتوا عند جداتهم وكان خالهم في الدار وخالهم موسوس بزاف. واش يديروا؟ كرسي يربطوه بالحبيله وفي الليل يبداو يكركروا فيه. زعما شغل مسكونة الدار. ايوا، السيد pendant longtemps بالو باللي الدار مسكونة حتى فهم بلي هما. يا ودي انت تاع مخبط انت يا سيدي. والمقنين؟ مقرين ليبيراتو تاع خالها كيف كيف، فتحت خلاته يطير وشرا غالي وضربها. تما خرجت فيه خالها. خرجت فيه خالها ودارت الجومبو في ال bassin. Non، الجومبو تاع في ال bassin ما jamais خممت لها، c'est le top. الاخرى تاع تخلع الناس، انا موالف نخلع. والله غير كاين. كنت غير كنت نخلع الناس sans pitié. كانوا les deux cousins معنا، كوسيلة وغيلاس، كنا نخلعوهم انا وخويا. نمشيو هكذا في الطريق ما كاش éclairage، وخويا يتخبى من الفوق ويضرب بالحجر. كنا نمشيو نقول لهم، كنا نمشيو هكذا في وسط الطريق نقول لهم على بالكم هذه البلاصة هنا دفن الحج، زعما بدا يترعب. كنت ندير هاد العفايس وكنت ندير le meilleur truc، تحكم بالي تلبسوا درا هكذا وتسندوا على الباب، اللي يحل الباب يطيح عليه درا واسمه. لا لا لا. كنت شرير خويا كمال. كنت مازالني نحب نخوف. لا لا، هذه تاع جامبو مليحة. كاين ثاني في بلاصة في القبة واش كانوا يديروا ايزيز وتعمر الفواره parce que الدور. الشعب الجزائري خويا والله غير. لا، عندنا كلش، بصح ما على باليش الا تكسرت يدو السيد هذا اللي دار.